شاء الله النهارده هنتكلم معاكم في اسباب الشخير. هو ايه الشخير؟ الشخير ده صوت مزعج بيحصل اثناء النوم. بيحصل ليه؟ نتيجه ان مرور الهواء في الممرات الهوائيه بتبقى ضيقه، فبيحصل زي فايبريشن في الاغشيه المخاطيه، بينتج عنها هذا الصوت. هل مشكلتنا في الصوت؟ اطلاقا. المشكله مش عندي في الشخير، المشكله عندي اما يبقى الشخير ده متعلق ببعض الحاجات اللي هي لابد من انها بتبقى حاجه ضاره بحياه الشخص. اسباب الشخير ممكن تبقى ايه؟ ممكن اسباب الشخير تبقى حاجات وراثيه كده ملهاش حاجه خالص. ممكن سببها يبقى السمنه، التدخين، شرب الكحول. كمان بيبقى عندنا في مشاكل في الجهاز التنفسي بداية من الممرات الهوائية. زي ما اتفقنا ممكن يبقى في مشكلة ان عندنا اللوز لوستين كبار، او في لحمية، او لسان المسمار نازل، او نلاقي ان اللسان حجمه كبير، او نلاقي حتى محيط الرقبة ده بنشوفه من الفحص الكلينيكي بنلاقي ان هو يعني بيبقى اكتر من 17 انش. كمان بنلاقي عندنا ممكن يبقى في انسداد في الانف، وده ممكن تبقى احد المشاكل اللي بتبقى موجودة عندنا. المشاكل بتبقى اكتر احيانا النوم على الظهر، فدي من الحاجات اللي بتزود موضوع الشخير. المشكلة بتبقى اكبر اما يبقى الموضوع بتاع الشخير ده مصحوب بالحاجة اللي احنا بنقول عليها الاختناق التنفسي، اللي هي انقطاع النفس اثناء النوم، او ان الشخص بيقوم زي ما اتفقنا بيبقى الموضوع ده كمان مصحوب ان هو عنده صداع، مرهق طول اليوم، بينام على نفسه، مشاكل كتيرة في اجهزة جسمه. ففي الوضع ده العلاج لازم يبقى بسرعة، لان الموضوع ده مهم جدا. طيب في شوية نصايح عامة لو انا هعالج شخير بدون انقطاع تنفسي. ايه النصايح البسيطه دي؟ النصايح البسيطه: لازم اعمل فحص، لازم اروح لدكتور متخصص، لازم اتبع عادات النوم الجيده، يعني لازم انام في وقت واصحى في وقت، امنع الاكل المتاخر قبل النوم، امنع شرب المشروبات الكحوليه، امنع الكافيين، امنع التدخين. كمان من الحاجات المهمه اللي لازم اخد بالي منها ان انا آه، ما انامش على ظهري، لان ديت من الحاجات اللي بتزود موضوع الشخير فيه. كمان ان انا عدم الارهاق المزايد فيه، لان ده ممكن يخلي الواحد يعني يحصل موضوع الشخير ده اكتر. وكمان واهم حاجه زي ما اتفقنا ان احنا كل ما اتبعنا العادات الصحيه بتاعه النوم، كل ما قدرنا نقي نفسنا من مشاكل كتير. اتمنى تكونوا استفدتوا معانا.